amazing. فيها الماء سخون والماء بارد. حنا ايمان ومهدي وهذا ريو. هاد المره سافرنا لا ديرنيير مينوت لتركيا بلا حتى شي بلان وبلا حتى شي ديستيناسيون. زينا لي ساكادو ديالنا والماتيريال ديال الكومبين وتوكلنا على الله. بهاد الطريقه نون سولمون اكتشفنا واحد اخر ديال تركيا، ولكن تلاقينا وتعرفنا على ناس تري انتريسون ودوزنا وقيته زوينه بزاف. غادي يكونوا دوطخ فيديو من مور هادي اللي تيغوتراسيو لو تراجي كامل اللي درنا من النهار الاول حتى النهار الاخر. الوغ لقينا واحد الناس، يلا حبست الفيديو. لقينا واحد الناس قالوا لنا نهبطوكم من هذا القنت هذا اللي هي بحال الطريق الكبيره اللي فيها طوموبيلات كثر و لي زوين. هنا يمكننا نديرو اوتو ستوب لهاد البلاصه. ايفاجيك سي كيقراوها الجي ايفاجيك، اللي من تما يمكننا ناخذوا واحد الميني بوس ولا دولوموش كيسميوه باش نرجعوا للمدينه كبيره. دونك مزيان منين درت ديك الفيديو، حيت هاد الفيديو عاوتاني تلقى لنا شي ستوب وحده اخرى. والله لا امبوسيبل امبوسيبل. يلا قطعت الفيديو الثانيه. هو يوقف لينا هاد السيد وميني باص جوبونس غادي ناخذها بدولوموش، جوبونس غنخلصوه وغيدينا ديريكتومون حتى تشانكاري. دونك ما فاطرينش، ما مغديينش، وما واخدين السناب وما شاربينش. حنا راجعين لتشانكالي باش نكملوا التريب ديالنا. كنا تنهضروا مع عثمان الزولاتي اللي كان يلاه وصل بالفيلو لتشانكالي. عثمان هو واحد لافونتوري اللي كنا متبعينه من ايامات كان غادي سولو ابيي من المغرب حتى لافريك دو سود. بقينا دي زور وحنا تنهضروا على الدوكيومونتير ديالو افريكا ان اي اللي تيعاود فيه لي 4 دو فواياج من النهار الاول من المغرب توصل كيب اغولاس، النقطه التحتانيه كاع في لافريك دو سود. الفواياج بدا هو كان يلاه كمل قرايته ب 800 درهم وفيزا لموريتانيا. عثمان هو السامبول ديال السيلف اكومبليشمنت، فاش تيكون الطموح كبير والامكانيات صغار تتادابطا وتلقى التخريجه في كاع لي سيتوياسيون اللي كطيح فيهم. دابا الوحده وتولوت، خدينا الكار نورمالمون مع 12 وربع زي كنتسناو. دخلنا للستاسيون ديال داكشي مرون عندهم الصراحه، مع بلان نورمال تيديروا معاك وقت ومن بعد تيديروا معاك وقت واحد اخر. واحد الوقت تيقول لك لا يبقى تسنى حتى حد ما تيهضر بالونجلي، حتى حد ما تيهضر بالعربيه، حتى حد ما تيهضر بالاشارات. نتسناو. نهار الثالث ديال اسوس وتشانكالي اللي اون غروند بارتي في الفيديو اللي فات تقام علينا ب 745 ليره، فيها التيكي باش دخلنا للطومبل ديال اثينا، ترونسبور، الماكله والبوس باش غاديين لسيلشوك. واخا النهار داز طويل ما بين تروفا اسوس وتشانكالي، خدينا الكار ديال الليل باش الا فوا نربحوا الوقت ونيكونوميزيو الفلوس ديال المباته. وصلنا هاد الصباح واحد المدينه سميتها سيلشوك. شدينا البارح الكار بالليل من تشانكالي من مور نهار في اسوس. دونك نعسنا الطريق كامله ولكن منعسناش مزيان. دابا غنمشيو لافيسوس. افيسوس هي تكون واقيلا كتشبه جو بونس تكون كتشبه لداكشي اللي شفنا قبل، ولكن بيسكو سي ان سيت مهم في هذا الكونت هذا غنمشيو دابا. كيحط الكار تقريبا في السونتر فيل، جوست لو طون اللي فطرنا غنشدو الطريق على رجلينا واحد 10 مينوت كاع ولا شويه اكثر. شحال؟ 30 مينوت
30 مينوت اه بارك الله. غنمشيو 30 مينوت على رجلينا ونورمالمون خصنا نوصلو ديريكتومون تما. دونك نوصلو تما ونشوفو القضيه كيفاش دايره. كنا غاديين في الطريق دابا غاديين لإفيسيس كانت دايز واحد التراكتور قدامنا وكان غيطيح لهم واحد اللعيبه قلنا لهم بلاتي وساعدناهم قصنا وشو هو يوقفنا داك السيد ويقول لنا وير ار يو جوين قلنا لي راه غاديين لإفيسيس قال لنا صبروا واحد الدقيقه وشويه ويجيب لنا هادشي كامل قال لنا بصحتكم حنا ناخذو شنو تبغي نديرو؟ شنو كاين هذا ولا بغيتي هذا بوحدو هو 120 ولا بغيتي تكومبيني مع هاد لا تيغاس فين كانوا كيسكنوا في تيراس هاوسز كوفيد بروجيكتيف المهم فيه هاد اللي شيما وداكشي الالوان ب 160 اش بان لك انت؟ نبقى فريده يلا سير. اوكي ويل تيك ذا سي ديفيرون تو سكون افي شي شويه. دونك دابا حنا في إفيزيس اي ابارامون لو سيت اركيولوجيك ديال هاد البلاصه اللي حنا فيها يفي بارتي من دوك 7 وندرز اوف ذا وورلد اللي ما كانش خباري. دونك غنكتشف واحد البلاصه ابارامون واعره بزاف قال لك it is one of the most interesting and the widest ancient sites in the world. اوكي هذيك اللعيبه اللي مليه هادو فين كانوا ساكنين شحال هادي لي رومان. دونك كنمشيو للديور ديالهم تشوفوا كاين لي موزايك اللي مازالين انتاكت اون فادير. اوكي إفسس هي واحد المدينة مهمة بزاف في التاريخ. بناوها لي غريك في القرن العاشر وكانت واحدة من أهم وأقدم المدن اليونانية ديال لازي مينور. واخا خداوها الرومان في القرن 13 المدينة كانت استراتيجيك في ذاك الوقت حيت كانت هي الكارفور ديال الكوميرس في البحر الأبيض المتوسط. كانوا مجموعين فيها كاع لي بيزنسمان والمثقفين وكاع الناس المهمين في ذاك الوقت. دونك يمكن نتخيلوها بحال باري ولا لندن ولا نيويورك في العصر ديالنا دابا. بالمقارنه مع اسوس وتروفا اللي شفناهم النهار اللي قبل تيبان ان هاد البلاصه بقات كونسيرفي وقت كتر. وصلنا لواحد البلاصه اللي نورمالمون تيقولوا هي المكتبه اللي كانت في هاد الوقت ديال في افسس. داكشي عظيم. الوغ يلا وصلنا لكوسا داسي ولا كوسا داسي من مور افسس اللي كانت واعره صراحه. وتما تلاقينا واحد البرتغالي جوليان بقينا درنا معاه التور اللي كنهضروا معاه هيتو برتغالي امريكاني. اي لا يو لا جونتياس انه جابنا مسكين بالطوموبيل حتى لهنا سالنا شويه في الطوموبيل درنا بسي تور في الطوموبيل حدا ديك سلسوك. دابا غادي نشوفوا شنو نديرو. نشوف بعدا ديجا واش فيها ما يتشاف هاد المدينه سوا نباتو سوا ناخذوا الطريق نشدوا الطريق في الليل باش سميتها ايمن دينيزلي باش نمشيو لباموكالي. قال كاين ايلاند ياك هذيك يلا كمان فيزيتاسيون. كوشا داسي هي اون تري بيل فيل توريستيك اللي تتفكرك شويه في الشمال ديال المغرب ولا الجنوب ديال اسبانيا. اي جوليان دايوغ كان قال لنا بزاف د الناس شراو دي زابارتمون في هذه المنطقه السياحيه في هذه الوقيته ديال لا كريز. انا وايمان ما كانش عندنا الوقت بزاف باش ندورو ونتسراو بزاف في المدينه. دونك ديسينا نطلعوا الدرون ونشوفوا المدينه من الفوق ونشوفوا كاع البلايص المهمين فيها نوطامون هاد لا فورتوريس اللي تبنات ما بين القرن 14 و 18 واللي في الاصل كانت باز ميليتير قبل ما دابا تولي مونيمون في هاد المدينه. دونك عطيها واحد المنظر فريمون زوين باش تشوفها كو سوا من لاكوت
ولا من الفوق بالدرون. هاد النهار تقام علينا ب 1007 ليرة بالضبط، فيها الترونسبور، الماكله، التيكي باش دخلنا لافيسوس، وحاسبين فيها حتى البوس والهوستل لدينيزلي هي المدينه اللي غادي نمشيو ليها من بعد. ناري حتى بحال غادي في وزان الطريق دايره بحال هكا. حنا دابا غاديين في واحد الزناقي صغيورين ما عرف شنو فيهم، كارتي بوبولير ديال هذاك وشاداشي، عندها حتى علاقه بالسونتر ديال المدينه. نصور لكم نوريكم القضيه كي دايره. سلام. من هذا؟ How much did you pay? Apple stick? 46. Sorry. يعني أنا دابا في ميني بوس ديال كيدينا لباموكالي، كيمشي كل 30 دقيقة. شحال الوقت كيدير؟ شحال الوقت كيدير؟ ما عرفتش ماشي 20 كيلومتر 20 كيلومتر، وكتخلص 7 ليرة. بحال 7 ليرة الواحد، 7 ألي 7 روتور. Amazing. عنده حتى مذاق. ما مالحش. فوالا بحال الحجر، كنت كنتسنى يكون مالح ولا بحال الجير. ساعة ناتر. عندك لا كريم كلاصي عرفتي، حلو حلو. واحد باموكالي فيها الماء سخون والماء بارد. يا بارامون شحال هادي في داك الوقت ديال لي غومان فاش كانوا هنايا، كان هذا هو مولاي يعقوب ديالهم. تيجيو كاع الناس اللي عندهم الامراض ديال المفاصل وداك العجب، تيجيو زعما كيداو اللي عندهم لاكوت ولا عندهم شي لعيب. المنظر فريمون واعر زعما من الفوق، حيت داير بحال شي جبل، بحال كدير فيه شي غوندوني وكلشي بيض، وكاين بحال دي باسان، واحد سخون واحد بارد، واحد سخون واحد بارد. جوست اكوتي عاوتاني كاينين دوك لي روين، داك الرونز ديال داك البنايات المهدمه ديال العصر ديال الرومان. حنا عندنا الزهر تكون نورمالمون تكون تري توريستيك، القضيه كتكون عامره بزاف.
في هاد لا سيزون هادي ديال البرد ما تيكونوش الناس بزاف، اي جو بونس الكوفيد تا هو خلى بزاف الناس ما كاينينش، ولكن اون توكا وير هافين ا بلاست. حاجه اخرى جوست اون فاس مالوغوزمون ما تتبانش مي كاين جبال عاليين. غادي نحاول لا قديت نطلع الدرون نشوف واش نقدر نوصل لدوك الجبال، نشوف واش تبان. الا ما بانش اون توكا المنظر غير هنايا راه واعر، مي سي سيغ لا جيتي شي نهار لهنا فاش ما تيكونش الضبابه وداك الشيء يكون منظر واعر من هنايا. مالوغوزمون رانا واحد البلان، طلعنا بالدرون باش نصوروا هادشي من الفوق، وجا واحد الريح هو يخبطوا مع واحد الحجره. مشيت حاولت نعتقو، بغيت نشدو بيدي الساعه واش يبان صباعي هنايا تحل من جوج حلات، غارقين شويه ماشي كبارين ولكن غارقين شويه، ما حاس والو دابا بوغ لانستون. والدرون خصنا نشوف فين نصاوبو باش نقدو نصورو بلايص واحد اخرين، سينو دوماج ان جيت لشي بلاصه بحال هادي وما يكونش عندك لا بوسيبيليتي، وعندك الدرون وما عندكش لا بوسيبيليتي باش مي بون فيها خير. نشوفو شنو غنديرو، الا قدينا نصاوبوه طو ميو، ما قديناش نصاوبوه تنرجعو ديك الساعه نشوفو كيفاش نصورو الكاميرا. هو تخبط ابارامون مع شي حاجه، مي الزهر خلى ان تخبط من جهه الكاميرا، من الجنب ديال الكاميرا، دونك تهرسات طاحت، طلعوا كمان كتبقى دير بحال هكا. ما كاين باس، هادشي تيطرا في الصفر. ايوا هو نشوفوا كيفاش نديرو بلا درون. مازالين في باموكالي، ولكن حنا في واحد البلاصه واحده اخرى مختلفه ولكن ما بعيداش. في اللون ملي كتدخل تيكونوا دوك لي باسان اللي فيهم الماء، وداك سي واحد لو سيل كالكير، داكشي علاش كلشي بيض. اي كتزيد شويه كيلكو متر كتمشى واحد 200 ولا 300 متر اي كطيح في هادشي. كاينين واحد لي روين بارتو بيرت دو فيو، وحنا دابا بالضبط في واحد لو تياتر قديم كان اي فريمون كبير اي سي سوبر. المهم عجبنا الحال بزاف، اي دايرين بتيت بوز هنايا كنتمشوا كنتمنظروا مع راساتنا. أبرات وايف مثلا فيديك تركيش بول تركيش شي أبرات أبرات Husband, wife. That's wife. Mesela Türkler karısına avrat diyor ya. Avrat, she ve wife. İsmat kulağım güzel. Siz bayanlar bizden iyi çıkmışsınız. ستوري شربنا قهوه، Dating story. Günlük story yapacaksın. فاش كتكمل الكاس كيقلبوه بحال هكذا. هاي ايمن بحال هكا، ومن بعد اون فوا كيبرد هاد اللعيبه هادي تنقلبوا الكاس وغادي تقرا لينا لو ديستان ديالنا، شنو غادي يطرا لينا. هادي سي اون كولتور ديال هنايا. Pandemic in Turkey, be careful, your body is very weak. Okay, I will be very careful.
I see a swan in your fortune. Okay. Swan. You always show people that you are a person who likes to be optimistic. You are very friendly. True. You have a driving license, yes? شي حديدة هادي. لا تقول لي عندك ما تسوقيش واحد العام ما ديريش زبله. Be careful while driving a motorbike or a car. You get distracted very quickly. دوزنا 2 ليلات في دينيزلي باش نمشيو لباموكالي. ما صورناش دينيزلي ولكن ما سخيناش بهاد البلاصه. تقاموا علينا لي 2 نوي ب 708 ليره فيهم كلشي، ترونسبور، تيكي ديال الدخله، الماكله والهوستل. الفيديو الجاي غادي نكملوا هاد لافونتور في بلايص جداد اي سورتو في واحد البلاصه اللي طحنا فيها بارازار وغادي يطرى لينا فيها واحد البلان فريمون مشكل. الا عجبتكم هذا الفيديو تابونا وديروا لايك شير كومونت داكشي كامل باش تعاونوا هاد لاشين تكبر ويوصل هاد لو كونتوني للناس كاملين اللي عزيز عليهم بحال هاد لي فواياج. شكرا لكم بزاف على فوتو سوتيان. اتهلاو.